المنافسة والبطولة هي بطولة العربية اللي راح تقام يعني في مدينة وهران من 30 أفريل إلى 4 ماي. وإلى حد الآن عندنا يعني بعض البلدان اللي راهم يعني أكدوا يعني المشاركة تاعهم. اليوم الخميس deadline تاعهم، يعني آخر أجل باش يضمنوا المشاركة تاعهم. عندنا تسعة بلدانات، عدد المشاركين في هاد التسعة هذه راهي تقريبا واحد 150. سيد حماد عبد الرحمن عطانا الموافقة باش نصبوا les comités d'organisation تاع كاع تاع les quatre هادو événements في هاد الدار هذه تاع ال comité olympique. رانا مستعدين وحنا باش نعاودوا نعطيو المكانة تاع الجزائر في بلاصتها تاع الصح واللي تستاهلها. راح ننظموا هاد البطولات هادوما، والله العظيم ما راهي لا لي انا ولا لا، غير باش نعاود نحط الجزائر، نعاودوا نحطوا حنا ككل، نعاودوا نحطوا الجزائر في مكانتها اللي تستاهل. هذا ما كان. هذه الجزائر هذه راك تعرفوا سياسة رئيس الجمهورية مع إفريقيا مع الآخر. باك المؤتمر هذا كان راح يديوه واحد الناس وحنا دورناه، هذوك الناس هذوك الجنون، فهمت؟ وحنا دورناه وجبناه لهنايا غير باش نتبعوا سياسة رئيس الجمهورية اللي نشكروه من صميم القلب.